كيفاش لو موديل تيمكن ليه يمانيبولي لا تابل كي كوريسبوند. فهاد لوك حنا عندنا بوست و لا تابل هي بوستس. بور لو مومون لا تابل بوست فيد ما فيها حتى شي انغوجيسترومون. غادي نشوفو كيفاش يمكن ليا عن طريق لو موديل نكري اون انغوجيسترومون، كيفاش يمكن ليا ريكوبيري لي دوني اللي كاينين في لا تابل بوستس، ou كيفاش نموديفي لي زانفورماسيون او لا اون انفورماسيون parmi لي زانفورماسيون اللي كاينين في لا ليست او لا في لا تابل بوست. اوكي alors باش ندير هاد القضيه خصني نكتب ان كود في كونترولور اكسيتيرا ونيكزيكوتي لي فونكسيون لي ميثود ديال الكونترولور فيا لي روت اكسيتيرا. دونك هادشي هذا ياخذ لينا بزاف د الوقت. نوريكم ان نوتي يمكن لينا نيكزيكوتي به ان كود لارافيل اللي هو واحد الباكي سميتو تينكر. alors نمشيو لنا فيديو كوموند ديالنا نابورت كيل ان فيديو كوموند ou تستعملوا la commande suivante php artisan tinker enter. ok donc اول حاجه غادي ندير هو enregistrer une information او لا un post في la table posts. اول حاجه غادي ندير هو نتعلموا كيفاش يمكن لي enregistrer une information via le modèle. دونك انا تنستعملوا واحد ORM object relationship mapping سميتو eloquent، هو الانترميديير ما بين لو موديل et la table في la base de données. لأنه حنا تنمانيبيلو دابا دي زوبجي ان كود بي اش بي وليني الكوريسبون ديالو خاصو يكون ب اكس اس كيو ال. دونك اللي تيدير هاد لا كوريسبوندونس هو الاو ار ام سميتو الاليكوانت. دونك شوفوا معايا كيفاش يمكن لي انغوجيستري فيا الاليكوانت اي لو موديل. دونك غادي نكري اون فاريابل نسميها بوست ونانستونسي ان اوبجي من لو موديل. علاش من لو موديل بوست؟ لانه بغيت انغوجيستري في لا تابل بوستس. لو موديل اللي مكلف بالبوستس هي بوست. ندير بوين فيرغول هكذا كرييت دابا ان اوبجي دولار بوست. alors حنا عارفين لي شون اللي كاينين في البوست. كاين عندي بليزيور شون. اول واحد هو تايتل كونتنت سلوغ اكتيف. بالنسبه للكرييتد ات والابديتد ات هادو تيجينيرا اوتوماتيكمون اون فوا تتونغوجيستري اون لين. وبالنسبه للاي دي اوتو جينيريت ان برايمري كي اوتوماتيكمون تيتعطى لا فالور باي ديفولت من ماي اس كيو ال. دونك غادي نرجع دابا لانفيت دو كوموند ديالي وغادي نمونسيوني دوك لي شون اللي بغيت. دونك انا كرييت ان اوبجي سميتو بوست. غادي ندير فلاش تايتل وغادي نافيكتي له اون انفورماسيون مثلا ليرن لارافيل بوين فيرغول. هذا بالنسبه للتايتل. بون هنايا غلطنا في بوست. فوالا دونك دوزيام انفورماسيون هو لو سلوغ. نديرو السلوغ هنايا نديرو ليرن لارافيل بيناتهم داش. غادي ندير الكونتنت بوين فيرغول انتر. بقى لينا الاكتيف نعطيه اون فالور. الوغ اكتيف ديكلاريناه بويليان دونك نعطيه ترو انتر. فوالا الوغ باش نبيرسيستي دابا لحد الان انا باقي ما بيرسيستيتش في لاباز، يعني غير قديت لوبجي ديالي. الا مشينا لاباز درنا الريفريش ما غلقى حتى شي حاجه اونغيستري. فوالا الوغ باش نكوميتي او لا نفاليدي هاد لونغيسترومون غادي يمكن لي نستعمل واحد لا فونكسيون نابليكيها على لوبجي ديالي اللي هو بوست سميتها سيف. الوغ هاد لا فونكسيون هي اللي غادي تبيرسيستي في لا باز دو دوني ريالمون. الوغ دابا اون فوا رجعت ليا ترو ستادير دات لونغيسترومون في لا باز. الوغ غادي نشوفو لا باز دو دوني نديرو واحد الريفريش et voilà donc il y a la première enregistrement fait title content created at ou updated at est généré automatiquement. Le slug and active bien sûr تتحول ل t8 اللي هو integer. et il a كنتي درتي true donc il y a 1 درتي false هي 0. instancier un autre objet باش يمكن لينا نكريو un autre enregistrement في la base de données. alors post نديرو قلنا instanciation namespace app anti-slash le modèle post point virgule. voilà alors غادي نعطيه هنايا une information مثلا title ندير learn angular. بالنسبه للسلوغ غادي نعطيه learn angular. الكونتنت where is it هنا ندير content angular is the most framework javascript in the world. ندير لو active déclarer false ومن بعد نبيرسيستي دابا persistance في لا باز دو دوني post save نمشيو لا باز دو دوني نديرو refresh وغنلقاو لا دوزيام لين. فوالا
Donc la première ديال Laravel, la deuxième ديال Angular. شنو نقدر ندير encore une fois يمكن ليا نريكوبيري toutes les lignes اللي كاينين عندي في la base. Alors il suffit ندير app namespace هو app anti slash le modèle هو posts deux points all وهكذا تنقدر نريكوبيري كاع لي لين اللي عندي في لا تابل post. دونك عندنا جوج ديال لي لين هما تيجيو sous forme des objets. Très bien. Alors il a pris de récupérer maintenant une seule ligne. Alors à la place on a dire all the first serait récupérer la première ligne. Il y a Laravel. Brit la dernière ligne qu'on va dire last. Alors باش نابليكي last خاصني ندير هنايا gates add ندير last. Voilà, donc la dernière ligne il y a Angular. حاجه واحده اخرى اللي بغيت نطرق لها بويسكو حنا خدامين دابا بانجولار او لارافيل 6. لارافيل 6 لقيتها منين درت شوفوا منين درت اول ريكوبيرا لي كاع لي لين. هذا سي ان غرون بروبليم ماشي غير في لارافيل مي في نامبورط كيل فريم ورك كاينه سور لو تيران. تصوروا معايا عندي لا طابل فيها 1 مليون ديال لي لين. الوغ فهاد لوكا غياخد وقت كبير باش يريكوبيري هاد لي لين كاملين ساشون كو انا بغيت نريكوبيري باش ناخد لانفورماسيون ديال شحال كاين عندي من لين في ديك لا طابل. ما بغيتش نريكوبيري افيكتيفمون لي دوني. الوغ هنا حلت لينا لارافيل 6 هاد البروبليم هو انه كاينه اون اوتر فونكسيون سموها الكيرسور. هاد الكيرسور الوغ شوفوا معايا من عندي الكيرسور. الوغ هاد لا فونكسيون دابا شوفوا لو روتور ديالها ما كاينش في هاد الداتا. دابا جبت لي تقريبا كاع لي زانفورماسيون نيسيسير اللي هما ما تياخذوش ان بو دو طون كبير. ولقيت منين غادي نبغي انا ايفيكتيفمون نافيشي هذوك لي دوني عاد غادي تيكزيكوتي اون روكيت ديال سيليكت وتريكوبيريهم. الوغ نعطيكم مثال نحاول نريكوبيري لي دوني في اون فاريابل. الوغ نديرها بوستس نافيكتي ليها اب تيري او لا فلاش اونتي سلاش بوست وندير دو بوين اول باش نريكوبيري توت لي لين بوين فيرغول. دابا الداتا راه عندي في لا فاريابل بوستس وهو اوتوماتيكمون ريكوبيراو افيشا ديال لي لين. الوغ الا بغيت مثلا ندير اون بوكل فور اتش. الوغ فور اتش غادي نبوكلي على لا فاريابل ديالنا اللي هي بوستس از بوست وغادي نافيشي التايتل ديال شاك بوست. الوغ يسوفي ندير ايكو وباش نافيشي لو كونتوني ديال ان اوبجي على ان شون في لوبجي تنستعملو لي زاكولاد دولار بوست فلاش لو شون اللي بغيت نافيشي هو التايتل. الوغ شاك فوا غادي ندير واحد صوت دو لين دونك ندير هنايا اونتي سلاش ان بوين فيرغول. يلا اجي نافيشيو دابا لي دوني. فوالا افيشيت لو برومي تايتل et دوزيام تايتل على افيك all sachant que all راه ريكوبيرات في الاول لي دوني. الوغ الا استعملت كيرسور شوفوا معايا كيرسور. الوغ نحاول نافيكتي كيرسور بوستس حتى هي فوالا. دونك هنا راه ما جابش لي دوني. وقتاش غادي يجيب لي دوني حتى نحتاج انني نافيشي لي دوني يعني ما غادي ندير فور اتش اوتوماتيكمون عاد غادي اكزيكوتي سيليكت في الاول ما تيجيبش لي دوني. متفقين؟ وهذا تتسمى ليزي كوليكشن. دونك انا جو بريفير انكم ما تبقاوش تستعملوا الاول تستعملوا توجور هاد الكيرسور. يمكن لينا اونكور اون فوا نريكوبيري غير اون سول انستانس. مثلا بغيت نريكوبيري غير لو بوست اللي عنده مثلا اي دي 1 دونك ندير اب اونتي سلاش بوست دو بوين فايند. كاينه اون ميثود سميتها فايند ونعطيها هنايا لو اي دي اللي بغيت نافيشي بوين فيرغول انتر. فوالا وتعطيني لوبجي اللي عنده الاي دي 1. دونك الا درت الاي دي 2 لا ميم شوز غي افيشي ليا لوبجي اللي عنده الاي دي 2. سوبوزون بغيت نافيشي هنايا غير جوج ولا ثلاثه ديال لي بوست اللي عندهم كيلكو زايدي. الوغ يمكن لي ندير هنايا الطابلو ونمونسوني لي زايدي اللي بغيت. فوالا هكذا غير ريكوبيري ليا لي دو. متفقين؟ بغيت نابليكي دي كونديسيون. الوغ باش نافيشي لي دوني ديالي سولون اون كونديسيون مثلا نافيشي كاع لي بوست اللي هما فيهم learn في title. الوغ في هاد لوكا غادي ندير لوبيراتور لايك. غادي نحيدو find
ونديرو واحد لا فونكسيون سميتها where هذا تيتسموا لي helpers. الوغ غادي ندير الوير على initial على التايتل. فوالا نديرو هنايا تايتل. وشنو هي لا كونديسيون؟ بغيتو يكون يافيشي ليا كاع لي بوست اللي فيهم learn لارافيل، ساشون كو عندي دابا غير واحد، ولكن باش يافيشي خصني ابليكي واحد لا ميثود سميتها get انتر. فوالا هو تيافيشي لي اللي فيها learn لارافيل. انا بغيت كاع لي بوست اللي في التايتل ديالهم فيهم learn. الوغ فهاد لوكا خصني نستعمل لوبيراتور like. دونك هنايا الا بغيت ندير شي اوبيراتور دو كومباريزون يمكن لي نزيد هنايا لوبيراتور في دوزيام بارامتر ديال وير. Alors le premier paramètre هو لو شون اللي بغيت ندير بيه لا ريشيرش. دوزيام هو اوبسيونيل اللي تيكون فيه لوبيراتور اللي هو باي ديفولت ايكوال. دونك انا غادي نستعمل دابا لايك. وهنا تروازيام هو لا فالور. مي لا فالور هنايا في هاد لوكا ديال لايك غادي نقول ليه كي كومونس افيك نامبورت كوا اي كو سو تيرمين افيك نامبورت كيل كاركتير. فوالا دونك دابا الا درت انتر خصو يعطيني جوج ديال لي زوبجي لانه بجوجهم في التايتل فيهم ليرن. متفقين؟ بغيت دابا اللي فيهم ليرن ولكن الاكتيف ديالهم فولس. دونك ندير نوتر كونديسيون باش نابليكي على ان اوتر شون. فهاد لوكا هو الاكتيف. والاكتيف بغيت نافيشي كو اللي عندهم ترو، يعني اللي هما عندهم الان في لو شون اكتيف. جو كليك سور اونتري ونشوفوا لو ريزولتا. عندي ليرن لارافيل هو اللي فيه ترو. باغ كونطخ الا بغيت نافيشي اللي هما كي كومونس ولا فيهم ليرن وعندهم فولس يعطيني ديال انجولار اللي هو فيه اكتيف فولس. اوكي دونك حنا شفنا اون ايدي، عرفنا كيفاش يمكن لينا نتعاملوا مع لا باز دو دوني ولا لا تابل كي كوريسبون ان موديل فيا لو او ار ام الكوانت. غادي نزيدو حاجه واحده اخرى ونشوفوا كيفاش يمكن ليا نموديفي ان اوبجي. الوغ غنحاول نريكوبيري دابا ان اوبجي كيما درنا قبيله بالفايند. الوغ دابا غنريكوبيري هاد لوبجي اللي عنده الاي دي 1 افيكتي اون فاريابل نسميها مثلا بوست. جو كليك سور اونتري ونحاول نموديفي لي زانفورماسيون. الوغ نبدل التايتل. الوغ يسوفي ندير لو نون ديال لوبجي فلاش لو شون اللي بغيت موديفي تايتل. الوغ على بلاص ليرن لارافيل غادي نقول ليه ليرن لارافيل 6. جو كليك سور اونتري. الا مشيت لا باز دو دوني غنلقاو بان راه ما داش لا موديفيكاسيون. شوف هيا باقا ليرن لارافيل. وقتاش غادي دير لا موديفيكاسيون؟ اون فوا غادي نابليكي عليه سيف. الوغ ندير لوبجي بوست فلاش سيف بوين فيرغول انتر. يلا غادي نشوفو دابا لو ريزولتا ريفريش. فوالا ليرن لارافيل 6. لاحظوا بانه ملي تندير لا بيرسيستونس او لونجيسترومون تنستعمل لا ميم ميثود اللي هي السيف، وحتى في لا موديفيكاسيون تندير لا ميم شوز اللي هي السيف. الفرق هو انه تيفيريفي واش انستونسيت ان اوبجي او لا ريكوبيريت ان اوبجي. الا شافني درت لانستونسياسيون ديال ان اوبجي ومن بعد درت سيف سيتادير كو بغيت ندير لانسيرسيون. الا شافني ريكوبيريت بحال هاد لوكا هذا ريكوبيريت فيا لا فونكسيون فايند ريكوبيريت ان اوبجي هنا ومن بعد ما تندير سيف اوتوماتيكمون تي ابليكي الابديت لان لوبجي ديجا اكزيست. لارافيل فريمون تري انتيليجون. اوكي غادي نزيدو نتعمقو كثر ان شاء الله ديغون لا فورماسيون. دابا تنحاولوا ناخذوا اون ايدي ونفهموا لي كونسيبت ديال لارافيل ايتاب بار ايتاب. تبارك الله عليكم وابليكيو هادشي راه سي تري امبورطون. نيزيتي با انكم تابليكيو دو لا براتيك. السلام عليكم.